قطني كفدي سنيبال قطني لبا قطني أكجنسين أنا دامان جران أدام الراجزين رفو يو خنين دريروا رفو تيجو دلقان تيجي يرو دريروا سوانين دديبوف جمعة تانان مسجد طاليان مسجد آتي سالاتشس بارك الله ماسكي وفدي فان داري سين رد وخدي أكمل من أجر تاي دقيفن أكادان أتتبوتو من بري زلزال نسوسو نسأل الله السلامة ما لي كوركودني ردقم أما تتيا كنا نموت غري جرسا هي أستاذ حكيم حسن دعوة أسلوب نني اتقولوا سري متي مالي أكون ما نصير يفني أكاتان ونصير متي حاجة ونجرا غريجو نعم نحن الرمال دتات الحمد لله وثم الحمد لله أما تنقول نمت يونين سيني فيمي أما سري متي يوجي إيجا مرغساتي أكدرت أنفتي مرغساتي سري متي جتونيسا غرو أما تنا إسن أفتني دقيفتني جرتن سري متي بكتات سنوما سيفيمي تتي رغانة الأبوك أبغا لا لما أنتنا حديثة أتي هاسويتي إفيفو خطوات تيس أجيفني مهادرة حديثة كل قفنا ما هسواجتا أتي أرانتنا مو حديثة منكرة هاسويتي حديثة منكرة كناسي أبلوتو كيس جرا حافظ ابن حجر أكنا جيني إمام الألباني أكنا جيني إمام الدارقطني أكنا جيني حديثة كناني تنافو تكنا هاسويتي يو سنجي والنسان سري متي جيشول تنافو يرو أكنا تاتي منبر مرتي جمعة تروفتو يجو إن شاء الله كسي رفتي توما حديثين إنقد جمعة دبريسيني هو ديسي منكرا جتان کرتے واني غري أما تنقل نمتي تجامت أكميتي وانا كنا جا هقوتو جولي غند براتي تو جمعة رفيا قوتا تغند كينيا سلا جولي إني جبسو كو جولي غند كنا يقولي أكنا دقي مليغا سري ميتي يرو جتو حديثني سري ميتي